60 متر في الدقيقة 92 مع شمس بتاع 35 degrés، ما يعرف سرها كان حمزة العقربي. والله صحيح. بعد و lucidité من بعد باش تحط كره في l'angle opposé معناها. والله صحيح، بعد خدمة كبيرة معناتها مع سي شمس، on était concentrés حتى كش الاخر الماتش، ما وفقناش ربي باش نماركيو، معناتها ضيعنا des occasions، معناتها manque d'occasions، معناتها manque lucidité قدام التاج. صحيح والله، كهو عطيتها حقها وربي وفقنا وجبنا qualification ان شاء الله، وان شاء الله من حسن الى احسن ان شاء الله. الدربي بتاع نهار الاحد مع Stade Tunisien كيفاش تراه؟ surtout اللي برشا من جمهور ستاد كلي شوية يعمل مؤاخذات على ال club، malgré ال club معناها respecter l'éthique sportive، معناها الميثاق الرياضي. نحن جمعية كبيره، معناتها نلعبوا على مريولنا ونلعبوا على شرفنا وهيبتنا. معناتها توا ما ça y est صفحة تطويت ماتش الجابس، ان شاء الله بقدره ربي ماتش ستاد ان شاء الله ربي يوفقنا باش نماركيو ان شاء الله ونربحوا ان شاء الله. عايشك حمزه.